اسمع للناس، روح تسمع، روح تسمع للناس، روح تسمع للناس. لازم تسمع. اسمعني باش خلينا دائما انترفيو. تعرف الانترفيو باش كالمين وجيمس بون كتهضر. اسكت اسكت. يفون الانترفيو. الانترفيو سي لو كالم ودوك المينيت يهضر. يا اون شوز كاين واحد المراه هذه سي تريز امبورطون. اسكت علينا نهضروا. خلي هذا اش عرضوك اليوم سبحان الله. محمد حاجه كي فا او موسكي وتقول للنساء تاع الجزائريين إلا عندكم مشكل أروحوا ليا، مشكل تاع الطلاق. سبحان الله. يا دي زالجيريان كي فول سو ماريي مع مرأة تقول لهذيك المرأة ما تزوجيش به لأن راح يعطوه ينحوا لك كوارتك. وهذه المرأة راهي معروفة. أنا راني نفيق فيكم. فيقوا دركا وكما كانوا يهضروا الإخوة يرحم والديكم خدموا هذه الجالية لأن آخرتها موت. سي تريزن. وشوف نقول إلا ما خرجتش فينا كبار تخرج في ولادنا، وهذيك هي المصيبة الكبيرة. هذيك هي المصيبة. وراك تشوف واش يصرى لسارتان او فونكسيونير بارتو في العالم ماشي في الجيري. ونزيد نقول لكم واحد العفسه برك لازم تخموا عليها طريق هذه العفسه هذه. من بالكم الثوره الجزائريه بدات كانوا لي ميساليست. من الميساليست خرجت نخبه فيها ديدوش مراد، فيها كاع الشهداء. هذيك النخبه دارت ريونيون في صالون بي عند الدريش نياس حبيبنا ربي يرحمه اندلاع الثوره الجزائريه فيها شهداء. اللي صرا واللي ما شافش. حنا كنا صغار نشفاو. Moi, personnellement, ma soeur a été violée devant moi et j'étais jeune. الله يرحمه والشهداء كاع ان شاء الله. Khira, elle a été brûlée vive par les parachutistes. Chaque attentat à Clos Salandi ولا بالكور يخرج من دار السكون. معروفة. Le problème, c'est que si hier, moi, personnellement, j'ai pris une arme, قال هذا ميساليست عطاتني الجبهة، قالت لي أعطيه نجي طق نعطيه. Il est mort. Son fils aujourd'hui est en train de prendre la revanche. La revanche sur le FLN. Et c'est très très important. الناس مش فايقين. Et les messalistes sont en train de prendre la revanche sur les familles de Chouhada. قال هذا وليد شهيد نحيه بالاسم. قال هذا مرت شهيد اعطيه هذا من الشافعي. Ça c'est très il faut bien parce que حنا من ذاك نقولوا الحكومة قدور عليلو نسميو وما نعرفوش. جوسكا بريزون يقول لك الجزائري اللي تهضر معاه يقول يعرف جنرال مدين يقول لك مدين جامي شافوه وما يعرفوش وما يعرف. ونهضروا على واحد ما نجمش نهضر سامح لي ما نجمش نهضر انا على واحد. Je vous dis qu'il y a des gens qui sont contre les vrais révolutionnaires en Algérie. Ils sont en train de faire du mal à l'Algérie. Et il y a certains qui Chakib Khalil, je voudrais bien le voir pour toi. Sarraqé, je voudrais bien revoir l'argent. Khalina, au Porto, l'Argentine. شوف كيف تاع الواحد ماشي مليح. Alors حتى رديت في ريبونس. يا با كو لي. العربي بالخير ويلي. راح. مهدار ضياف ما زالت تاعو. مع من؟ دار ضياف. هاكو تعرفوه المينيستر.
هم يهضروا عليه باش يديروه برومي مينيستر. ماشي وحي ماشي. هاو كان إيديتي حاكم الجزائر وجابوا تفليقة قالوا ما نديروش دو بريزيدون في بلادو. عرفوه كاع. أنا نحوس عليه، أنا نهضر ونحوس. قولوا ناس ما يقدرش يقول لي شريف رحماني. شريف رحماني. شوف شوف هذا البلاد هذا محمد سي تريس امبورطون السراقين اللي شوف كلاو الشعب كلاو هاد لي جون راهم يخافوا صح هادو سي دي بولان شوف نقول لك انا روح اللوسان دي كراج يساندي كاع تاع الرحمن les plus belles villas d'Alger. Que ça soit boulevard en face d'Dar Diaf ou Dar Diaf هذه واش من دار دياف انا داوني موضوع الجاليه محمد موضوع الجاليه محمد موضوع الجاليه مي سي صا بروبليم على صوتنا هنا سامحني محمد انا الجاليه صح قلت الجزائر الجاليه نهضروا حاجه مهمه جدا. احنا الشعب الجزائري اليوم ماذا به يحب الخير لولاده باش ما يصراش واش صار لنا حنايا واش صراو لوالدينا. كاين شي ناس في الحكومه كاين لي بارون دو سيستيم هم مخبيين مور الحكومه هما اللي داروا هذا الشيء هما اللي قعروا البلاد لازم تفهموها. وهادو اللي قعروا البلاد كاين منهم كاين اللي حاكمين الحكم كاين شي ناس ملاح بزاف يحبوا يديروا الخير ولكن اللي يبان فيه الخير يقهروه ويكسروه اما يبعثوه للتريد اما يبعثوه للصحراء يفكتيه اما ينقي واحد. وهاد الناس اللي فيهم الخير راهم قلال اليوم واهل الشر اللي داروا فيكم الزيوتي ومازالهم يقهروا الغاشي والطوق ما يروحوش والله غير رانا رايحين هكذا تفهموها. هذه الشعب الجزائري اللي فاطن ولاد المجاهدين واللي عندهم النيف والدم والاصل تاعهم هذوك عارفين واش هو صاير اللي ينطق يرفعوه. هاو باليمن كي بدات تسخن بداو يهضروا على الحقوق تاعهم هم رفدوا الوف من الناس رفعوهم ولاو يعطوهم لي مناص فهمني يتهموهم يقول له هاوليك تزغط نشعلوا معاك انت والفاميليا كاع. وهنا هي اخي ياك هو يتكلم على حقوق على الشعب ويتكلم على حقوق الناس وحنا نحوسوا المستقبل تاعنا ان شاء الله للخير لولادنا. ما كاش هذه منا ولا منا نحبوا المستقبل لولادنا. والله العظيم لا تسمع يعني كمعالي الوزير حسب الاحصائيات اللي ولا كثير مع الترجمه في مع الهوم اوفيس وكذا انا عندي حتى واحد الوثائق ممكن اجيبها لك يقولون انه في حوالي 60 جزائري موجودين بطريقه غير شرعيه. يعني يقول كل الجزائريين حوالي 100,000. انا عندي وثيقه تاع الحباس يعني عندي وثيقه ممكن اجيبها لك. اذا نتكلم انا 32 جزائري مسجلين اذا يوجد 60,000 جزائري غير مسجلين كلهم حركه موجودين في الاحباس وكذا ومنتشرين وكذا. اذا كما قال الاخ في البدايه هل ان القنصليه والسفاره تمثل كلا الجزائر المسجلين او تمثل كل الجزائريين؟ وان تمثل كل الجزائريين ماذا عمل؟ هدرنا عليه البارح لا هدرنا البارح عليها. شوف يا ما كان يقول السيد انا ما جيتش هنا باش نعطي مساحه حلول المشاكل في الجزائر. نعم نكونوا واقعيين صح. انا كلفوني باش نجي نسمع الاخوان وعلى حسب الامكانيات وعلى حسب القدره
كافيه نعاون الناس خارج حي ولا ميت. لان البارح قالوا لي جماعه اللي مات ومات عليه تكلفوا به، هذا عيب. هذه هضره والله ما عندنا عيب. حنا حي ولا ميت، حراك خدام ولا ماشي خدام، اي جزائري معترف به جزائري. بارك الله فيك. مسؤوليه الدوله تكفل اي جزائري، ولكن كاين الزوج يطلق في الحبس ولا ماشي في الحبس، مسؤوليتنا هنا نتكلفوا بالناس لحد في وقت ما صحيح كنا ربما نتكلفوا الا بالجزائريين المسجلين، كنا نتكلفوا بالمسجلين من الناحيه الاداريه. قال تحتاج باسبور، هذا الباسبور تحتاج هذيك هذيك، انتهى الامر. المشاكل دخلت. فاذا لاحظنا صحيح كما تفضلت فيه توعيه. احيانا الجزائريين المسجلين احيانا هم اقليه. اغلبيه ربما الجزائريين مش مسجلين، ماهمش حابين يروحوا السفاره، ماهمش حابين. احيانا كما كنت البارح شاكين ويجيو القنصليه قال كيبيعونا. صح. تعرفوا كيروحوا الجماعه كي نبعثوهم يروحوا يشوفوا الاخوان في السجن، يقول الله يخليك بعد عليا ما تعرفني ما نعرفك. وما تقولش بلي راني جزائري. صح. لاخطراش انا راني كي جيت راني تعبت راني هنا تعبان، ماذا بيا نستقر هنا، انت كي تجي تكلف بيا ربما تبعثوني نروح، انا ما عينيش نروح، انا ما جيتش ما نبعثوك تروح. انا مبدئيا اللي يحب يروح. والعام السنه الماضيه 400 واحد شاب يطلبوا يروحوا فولونتير، اللي يحب يروح نعاونوه يروح. واجب تاعنا كل جزائري يروح. الظروف الاقتصاديه الاجتماعيه صعبه الى اخره، كما تفضل كان كان اوفيس ارهابي الى اخره، قال طريق السدود هنا الله يخليك نروح. اللي يحب يروح نعاونوه يروح. كاين 400 شيء يروح، اللي ماهوش حاب من الاسبوع يحتاج يستحيل عليه، ولكن نديروا تسهيلات اللي يحبوا يقعدوا هنا وعندهم فرصه، شايفين فرصه بالنسبه لهم يحسنوا الوضعيه تاعهم هنا من الناحيه الاداريه، يديروا الوقت تاعهم. حنا نساعدوهم كومون. نعم كيفاش بالباسبور. واش نساعدوهم بالباسبور. قال لي سي محمد خارقين القانون، نعطيك الباسبور اذا رانا متاكدين عليك بلي راك جزائري. حاجه مليحه. اذا متاكدين عليك بلي الاوراق تاعك واش مزوره، لازم اثبات. نتفاهموا على هذه الحاله هذه اذا فيه بيان نعطيو جواز السفر على مده عام، نخليوك تصفي الامور تاعك. تصفي الامور تاعك مع الاداره هنا المحليه الساعه ذاك الوقت راح تسجل. ولكن احيانا يا خويا لما يدي الباسبور نتمنى الله يسهل ولا ما نزيدوش يشوفوه. مشكل بصح ما عندوش وين يروح. ساعدناك مره خارقين القانون، يستحيل علينا نعملوك مرتين يا مينيموم. فاذا جماعه هذا احنا انا لما شفنا باللي كثير من الاخوان راهم في الطبيعه تقريبا راهم هاملين واحنا متكفلين بهم، الجاليه الناس اللي يساعدوا فيهم الى اخره. فاذا اصبحت مشكله كبيره. احنا الاخوان اللي مش مسجلين تعتبر بلي ماهم جزائريين، حنا جزائريين اداريين ربما مش مسجلين موجود، ولكن حنا بالنسبه لنا جزائريين. فاذا حنا نحتاجوا يكون اولا الاخوان هادو يثقوا فينا. علاه؟ يقول لك انا مراش القنصليه موظفين الى اخره، ربما لو روح نتوجه لهم يجيبوا لي المشاكل وانا هربان من المشاكل. الدوله تجيب لي مشاكل وانا هربان من الدوله. لو ما تقربوش منا الله يخليك والله تقول لك رايحين نحلوا المشاكل. ما ينحل. نقدر نجاوبك على السؤال هذا سعاده الوزير؟ والله نعم. نقدر نجاوبك على السؤال هذا في